اقليم الشويحمه. الرئيس الا جا راه كيكون الرئيس ديال الجميع. اما كنديروش انا هذا صوت عليا، هذا ما صوت عليا، هذا مو هذا كافي. مع الاسف، مع الاسف الشديد. مع الاسف هذا الشيء اللي كاين في غالبية الجماعات، باش نكونوا واضحين. ندوزو للمرحلة اللي هو الهدف اليوم، هو بعد التواصل مع مناضلين ديال جماعة سيدي بوسحاب، وصلنا للمرحلة ديال انتخاب منسق محليه جماعة سيدي بوسحاب. الا كاين شي واحد باغي يتقدم يرشح راسو لهذه المهمه، مرحبا. كاين السي حسن بوهو، ياك ما كاين شي واحد اخر؟ ياك ما كاين شي واحد اخر عنده الرغبة يرشح راسو للتنسيق المحلي؟ donc الموافقون؟ حتى كي تم التصويت بالاجماع. شكرا. ولا ما قال هذا المنسق. بالمناسبة كنهنيو الأخ الحسن ومو اللي حظى بالثقة ديال المناضلين جماعة سيدي بوسحاب. كنتمنى لك التوفيق والنجاح إن شاء الله. ان شاء الله. من بين المهمات التنسيقية المحلية ديال سيدي بوسحاب اليوم، هذه الملفات اللي تناقشات اليوم هنا ديال الصحة والتعليم والكهرباء والبنية الطرقية والنقل المدرسي، من بين المهمات ديالو، لأنه إلى جانب كيكون منسق محلية راه كيدير عضو داخل مجلس الجماعة ديال سيدي بوسحاب. السلام عليكم. إلا تيجانبوهم مول حسن الجامعة سيدي بوصحاب غصد نما كاردغي الشباب من سيدي بوصحاب نما كارد سكريات التلصيقية. كمل. نما كارد سكريات التلصيقية ترشح صوت في اللي وليت ما قرني بالاجماع ارت نتشكر حتى قال لي نحكان حتى كني الله يجازيهم بخير نرى نخدم الى دار نحمد اللي نسكو سنين على هرر هاتي واخا غيزور لي انت حاضر كنا لنا منوفه راه تنسكر الجامعة سيدي بوصحاب كلت. نتمنى غادي نكرا المشاريع حضر الحزب الاحرار هذا حفكي نكرا المهام غتزيد خدم يحسن يهضر ربي هاتي ميدنا تقلن المصالح الساكنة غتزيد نتعاون حتى ولي كاين الاحرار تحرك شوية رسيك المطالب الناس ماشي غادي نزكح الاحرار اللي حاحتن يخص الدشكين ارسيك المطالب الناس غير يولي اللي نوالالين يغليض حلا حراري كاع ودور دي حاضر والجو غري مجلس اقليمي والجو غري برلماني والجو غري الملسيق مازال نعاونك نمد برا اللي نسكوس كي كيكان الجماعة هاي تسكن كيكان الجماعة الاحرار باش هاد تحضر خصها تحضر نولي نجحني نحل حراري ربي بلا نسمي هادشي تسلم نور غير لا نزما وننسن خصها تزاشكين تصوت نمد الاحرار صوت نفا في العضون شنو الجو يطالب والو الاحرار باش تزاوي كرا المشاريع هاتي المشاريع لا ما تنسي قلنا هي خصان ما يتبدل في الملف الناس ماشي يفتح كيف تهضر الرئيس الله يجازيه بخير يفتش يفتش در التجمع التراكسور ولا سميتو ولكن المصالح نضيعها كيس الجامعة سيدي بوصحاب تسوي ديال العدد الاصوات ديال العدد الاصوات حلا حرار تيويتني ضيعنا حوي اللي زدنا حلانين ضيعن مدني نسكوشني ماشي اللي يعزي لكم راه يضيعن واللي لا اللي زدنا حلانين حلا حرار وضيعنا شكون وين هم ما نصيب النص في الميد نار تكرفاسن لا غادي غراس تكرفسن لا المدارس تكرفسن لا الترانسبورات يلي حماد دي تاشكان يحدي حنا كيس دار التجمع الاحرار راك واحد وكدي غامان حلا حرار ما حلان مدني زغلينين دران الساكنة اللي نسكوسنين اللي في لاص نصوتنين ها المشاريع يا ربي هاتي تنامور لنا هاتي رازين حضيره 13 دور تيني مور لنا حيدوران يظنين اللي حزغلين لا وراه غير اللي حلانا حتى لبعض الجمعيات اللي خسر اللحظة يخصها تكون الجمعية ناوي واحد الملف ناويتي البرلمان ناويتي الرئيس المجلس الاقليمي ناويتي الرئيس الجهة نكيت تغوات واحد اللي حماد ديال اللي بصوتنا في الجامعة سيدي بوصحاب الله يجازيكم بخير تحركوا الجمعيات يخصها لكم انت تحرك هاتي ورسالة اللي ناوي الى حرر الجامعة سيدي بوصحاب. ولكن نضيع سفايد كلهم درار كله سفايد نقيس ازغر سفايد نقيس مد قلت سيكويا نون انا ما نسفايد نك ولا بيلانس غير زورت لا ارتي لي كريان تغرتي كريان وري لا ما علاش ما غايا الضو ولا دوران اللي هبي علاش ما تيزيون ورت لا اتفاقية تدام كوني كراي قالت نهار غسل لي التغريم تقلايم صوتطاح صوتطاح كي تغلم يلي يحكم حتى ما تتجمع موري لا ورتغرامي الجمعية ورتغرامي حتى الجامعة ورا تلسل تكان تزيك جمع تلسل تكان وولي دغري حلا حرار هاترسي ونسوالح جمع يدينا يا ربي جمع يد النون ويد الملافات النون تصنمي سلا تلصيقيه غسا زورتوش كان علاش ليه زورتوش كان ورتوش كان مازال طالع حرار. اركي قلت لك من الولاية انك عجبنت كنت تجيش ولكن تيصدر اللي في اللون صوتني اللهم ان هذا منكر.